كيديها في كرو. Une fois كتديها في كرك، une fois pour toutes، صافي كتوصل. محدك فيك حب الاستطلاع. واحد داير live، وواحد جاي جالس عنده هنا، لا حقا لا حقا، بركة وكثرتي ولا هادشي بزاف. سوقك، اعطيني شي حاجة من جيبك. مال زبور امك غطا مصيصطاتك غير كيترعدوا بوحدهم. مالك انت؟ عاطيني شي حاجه. ياك غير الحباب دائما كيجي كيدعمك والمشاهدين، وما عجبتكش ولا ما عجبتكش بلوكيني من الاخر كاع. راه هادشي هو اللي كنهضروا عليه. راه بنادم مازال ما بغاش يوعى. ما تخسرش الهضره، والله ينعل امك الوالدين، نخسر الهضرة ونفوتها ليه. ال live ديالي اذا ما عجبكش شحال خرج بحالك. زك ودنيه في هنايا سادهم. كاين النتيجة كملموسه وشي حاجة تقدمها، ما كاينش، ما كاينش، ما كاينش. كاين غير الحمار على خوه الا من رحم ربي، خاصة في تيك توك. راه اقسم بالله ما دصر الناس في التيك توك هو دير 1000 abonnés ودير live. واحد الوقت باش دير live كان ليها همه وشان. شكون اللي كيدير live؟ شان. شكون اللي كيدير live؟ قليل. شكون وشكون؟ واحد النبذه قليله ديال. دابا عال بالتو شي سحابه من شي جهه، عال اللي بالتو شي سحابه كينوض يدير 1000 abonnés، سنانو مضروبين حتى هنا بالصفوري بحال الخريف عاد في خريه الحمري، كيجي كيدير لك 1000 abonnés وخشي تا هو كمال. السلام عليكم اخوت، واش هذاك الفقيه؟ والله ينعل ام الوالدين. اشو واش هذاك الفقيه؟ وما فقيه ما والو، وهي انا ما فقيه ما والو. ومن بعد شنو زادك ولا نقصك؟ ولا هو بغيت نقول لكم ما فهمتي، والله ينعل ام. انت واش الفقيه هو اللي غادي يزيدك ولا هو غينقصك؟ الفقيه راه ما دار لك والو، الفقيه راه ما دار حتى حاجة. شاد الفقيه راه ما دار لك والو، كان فقيه ولا ماشي فقيه، كان مزيان ما مزيانش، راه ما اثر فيك حتى شي حاجة. راه لا كان شي منكر كاين، ولا كان الفساد الفكري كاين، ولا كان بنادم حمار حمار، ولا كان بنادم ما عندوش ما فيش الوعي، راه ما بغى يبقاش في ما فيش الوعي. راه عاقل تبردوا على راسكم. راه الا كان شي منكر راه كاين، شكون واضحين. ومن الاخر هاد تيك توك واللي ما عجبوش وما حيدوش والله ينعل ام الوالدين. غنقولها لك بحال هكا باش توصل لك في الفكرة، حيت هنايا بعض المصطلحات ما كتوصلش لينا بواحد الطريقة زوينة، ما كنفهموهاش، خصنا نفهمو بها طريقه. واللي ما حيدوش، اللي ما حاملش هاد تيك توك ما حيدوش، والله ينعل ام الوالدين. عجباتك هادي؟